السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل لكم إن شاء الله في هذا الفيديو هذا أونتيغون. بيان آخر مرة كنا وقفنا في لاسين 9 ديال لو كور، وقلت لكم أن لو كور عنده جوج ديال الأدوار، عنده هو ثلاثة الأدوار ولكن جوج اللي مهمين وباينين في القصة، وواحد هو اللي عندكم في الريجيونال. قلنا الدور الأول ديالو هو أنه كيجي كيعطينا دي كومونتير بحال في هاد لاسين 9 غيدخل يعطينا ان كومونتير اللي غيبين فيه الفرق ما بين لا تراجيدي و لو درام. هادشي كنتوقف عليه بالضبط في الفيديو اللي قبل. وقلنا عنده اون دوزيام فونكسيون اللي هي كتكون هي اللي كتحط في الريجيونال كتسول عليها، وهي اللي بلو سيزيسابل بلو توشابل كتقاس اكثر، هي ان لو كور تيمثل الضمير الباطني ديال الكريون. بيان دابا نوقفوا عليها ان شاء الله. لا سين 10 Antigone les trois gardes. Antigone va aller pour la deuxième fois pour enterrer son frère Polynice. غتمشي للمره الثانيه باش تدفن الاخ ديالها بولينيس، وهاد المره هادي غتمشي اميدي، يعني غتمشي في وضح النهار 12 ديال النهار تحدي القانون ديال لو روا كريون، وغيشدوها لي غارد وغيجيبوها لو بالي. وفاش غيجيبوها لو بالي غيبقاو يعذبوها وغتقول لهم انا راه بنت انا راه بنت ايديب، هما ما عارفينهاش ما غيديوهاش فيها وغيتعاملوا معها واحد المعامله قاسيه. هاد لاسين هادي 100% ما عندكش في الريجيونال، وما عمري ما شفتها في شي ريجيونال، وديجا فيها بزاف ديال الكلمات فولغار، فيها بزاف ديال تخسار الهضره، ما فيها حتى شي ما كتعطيش شي معنى كبير للقصه او لا شي تلميح كبير للقصه. فجون الانسان يعرف شنو وقع في الحدث. هي فيها معلومات مهمين. شنو المعلومات المهمين؟ ان اونتيغون a réalisé sa deuxième tentative. كنهضروا على كلمه تونتاتيف يعني محاوله. بروميير تونتاتيف كانت دارتها بالليل، كنا شفناها في لاسين الاولى فاش رجعت وتلقات لها نوريس. ولا بروميير تونتاتيف سيتي ان سوكسي، كانت باءت بالنجاح. لا دوزيام تونتاتيف كانت اميدي وباءت بالفشل وشدوها لي غارد. جفولي لي غارد كابتور عقلوا عليها هي اتراب شدوا capture Antigone en train d'enterrer le corps de Polynice et l'amène au palais. شدوها وهي كتحاول تدفن الجثه ديال بولينيس وجابوها للقصر. Elle les informe qu'elle est la fille d'Édipe، قالت لهم انا بنت إيديب، mais ces derniers ne la croient pas، ما تيقوهاش. Ils se moquent d'elle، بقاو تيتنزوا عليها. Et la traitent avec rudesse وعملوها بقساوه comme une vulgaire femme، بحال شي مرا ديال الزنقه. Ils discutent de la prime qu'ils vont toucher. هنا هذه لا بارتي اللي يوليو يخسروا فيها الهضره، انهم غيمشيو يسكروا وتخربيق وهذه، وممكن دو غرو مو et de grosses expressions. Ils discutent de la prime qu'ils vont toucher et des plaisirs qu'ils vont s'acheter avec cet argent. حكا ملي غيجي كريون وغيلقاهم يشدوا الفاعل وكذا غيعطيهم لي بريم وشنو غيحقوا بهم وهادي. لا سين 11 مهمه بزاف. غيدخل كريون غيتصدم، علاش؟ غيلقى لي كاع شادين اونتيغون. مالكم شنو واقع؟ هادي حكا هادي راه شديناها وهي كتحاول تدفن الجثه ديال بولينيس، وهادي غيمشي عند اونتيغون بصح. هادشي تيقولوا غتقول ليه وي بصح. غيقول لا بروميير فوا انت اللي كنت مشيتي، غتقول لي وي لا بروميير فوا انا اللي كنت مشيت واستعملت واحد البالا كان ما نقولش فيها الكلمه السميه ديال بولينيس، كنت كنلعبوا انا وياه بها في لي شاتو دو سابل. ملي غيشوف القضيه ماشي تلهي وما عرفش شنو ورا الراس ديال اونتيغون، غيقول لو باج. سي فو رابلي لو باج كنا شرحناه في لا بروميير سين ديال لو برولوغ. لو باج هو واحد لو بيتي غارسون الغلام كما تنقولوا باللغه العربيه اللي تيكون ديما مع كريون. يقول ليه دي هاد لي 3 غارد بقى جالس معاهم حتى نقول لك الامر شنو غنديروا. وكريون il avait l'intention انه يقتلهم بيان سور بيسكو هما الشهود الوحيدين ديال هاد المساله هادي. حنا غنوقفوا عليه في لا سين 12. La scène 11. Antigone est emmené devant Créon. Ce dernier pense d'abord qu'il s'agit d'une erreur et menace les gardes des pires châtiments. Mais la jeune fille reconnaît et اعترفت son crime. ليش سميناه جريمة؟ لأن الدفن ديال بولينيس يعتبر جريمة في القانون ديال كريون. Mais la jeune fille reconnaît اعترفت بالجريمة ديالها sans la moindre hésitation، بدون أدنى تردد. Le roi essaye de la protéger. الملك حاول أنه يحميها. كيفاش؟ قلنا il enferme les gardes et ordonne aux pages de lui surveiller en attendant de trouver une solution. قال له باج بقى معاهم حتى نشوف لقى شي حل. وقلنا شنو هو الحل اللي كان في الراس ديال كريون؟ هو انه يتخلص منهم بيسكو هما الشهود الوحيدين ديال هذه المساله ان اونتيغون هي اللي دفنات. لا سين 12 هي لا باز ديال القصه، هي اطول سين فيها اكثر من الربع ديال الغومون، واقيلا الثلث ديال الغومون تنظن غير هاد لا سين هذه مهمه بزاف. هي اللي كتسمى بلو فاس ا فاس ما بين اونتيغون وكريون، كتحط بزاف لي زيكزامان ريجيونال. الانسان خصو يكون فاهمها فريمون مزيان. اول حاجه في هاد لو فاس ا فاس اللي خاصك تعرف ان كريون الى بروبوزي ا اونتيغون، اقترح على اونتيغون انها ترجع تنعس، فيغ كوم سي دو ريان نيتاي، دير وكان شيئا لم يكن. قال انا جو في موكوبي دو لا نوريس، انا غنتكلف بلا نوريس. ال ديرا كوم توا، حتى هي غتقول بحالك. قال جو في فير ديسباريتر لي 3 غارد، انا غنجعل دوك لي غارد يختفيو. هذه سي اون فيغور دو ستيل حتى تقول لي شنو هي. جو في فير ديسباريتر لي 3 غارد، اما جو في لي فير ديسباريتر خليني انا غنقتلهم. اونتيغون قالت ليه لا، قالت لي انت واخا تقتلهم انا غنعاود ندفن بولينيس. فانا كريون تصدم، او هذه شنو راسها، بغى يعرف السبب. قال علاش باغا تدفني بولينيس؟ قالت لي باغا ندفن بولينيس. هنا غندوزو قلنا اونتيغون باغا تدفن خوها بحجه
بالحجه اللي كتبازا على مفهوم الواجب، على الاحساس ديالها لو سونس دو دوفوار. وقلنا غتهضرنا على لو دوفوار سور 3 نيفو، سور 3 بلان. هضرتنا في الاول على لو دوفوار فراترنيل مع اسمان، قالت لا حداك خويا وخصني ندفنو. دابا غتهضر لنا على لو دوفوار ساكري، الواجب المقدس. قالت لي بولينيس الشأن ديالو شأن اي شخص مات خاصو يتدفن، الا ما دفناهش الروح ديالو غتبقى تائهه الى الابد وما عمرو غيلقى الراحه. هذا كيتسمى لو دوفوار ديفان. بالنسبه لانتيغون بيان سور تيتسمى هذا لو دوفوار ديفان، الواجب المقدس او الالهي نحو الاخ ديالها انه خاصو يتدفن. كريون غيدحض ليها، il va réfuter هذا الارغيومون، يقول لها واش كيصحاب لك هذاك الدفن عنده علاقه بشي الروح، واش كيصحاب لك هذيك الهضره ديال داك لو بريتر ديال الراهب اللي كيجي كيبقى يقرا عليه، وداك البكاء ديال الاطفال، وديك لا سيريموني اللي كنديروا ديال الدفن واش عندها شي علاقه بالروح؟ هذاك الشيء راه غير تخربيق، غير تمثيل، سي جوست اون كيسيون دو بوليتيك. والو ما بغاتش تقتنع، غيستعمل معاها لا فيولونس، العنف. الا كنتو تفرجوا في لاسين غيروي ليها يديها وغيهادي وغندير لك وغنفعل لك وكذا، والو ما اقتنعاتش. غيحاول انه يقرب ليها. كيفاش يقرب ليها؟ انا غيقول لها واش كيصحاب لك انايا عاجبني هذا الشيء هذا، انا راه جيم تو سكي نيت بروبر، تعجبني داك الشيء يكون مقاد يكون نقيقي. واش هاد الجوجه ديال بولينيس اللي عاطي الريحه ديالها خانزه في تيب كامله، واش كيصحاب لك انا عاجبني الحال؟ ولكن راه سي ان ساكريفيس نيسيسير، هو واحد التضحيه لابد منها باش نبقى محافظ على هذا النظام ونبقى محافظ على هذا الامان اللي عايشه تيب. قال لان الناس خاصهم ان اكزامبل توشابل، شي حاجه ملموسه، خاصهم واحد العبره تكون ملموسه. الناس ما كيقتنعوش بالهضره. كان بامكان قال لي انا ندير قانون انه اي واحد غيتجرأ على تاب غندير ليه وغنفعل ليه، ولكن الناس ملي كيشوفوا الجثه قدامهم هاريه وكيشموا ديك الريحه كل نهار، فريمون هذيك هي باش كيتشاعدوا. قال له كيصحاب لك واش انا كاع قال لنا هذا الملك هذا براسو ما كنتش باغيه. انا واحد النهار فقت الصباح جا قال لي خصك تولي ملك ووليت ملك. هنا غتشدو اونتيغون، علاش قلتي باش تولي ملك وهذا هو الملك ديالك؟ انا واخا ماشي ملكه اي حاجه كنبغيها تنقول ليه اي حاجه ما تنبغيهاش تنقول ليها لا. فهنا غنبقاو نشوفوا بزاف ديال ليدياليزم ديال المثاليه في اونتيغون، كتقول شي حوايج اللي ما يمكنش يكونوا في الحياه الواقعيه. قالت لي انا اي حاجه كنبغيها تنقول لها واي حاجه ما تنبغيهاش تنقول لها لا. الوغ كنت واخا ملك وبهذه السلطه كامله اللي عندك، شحال من حاجه ما كتبغيهاش وكتقول لها من بينها انك هو بولينيس باغي تدفنو ومع ذلك ما دفنتيش، هو انا ما باغيش تقتلني ومع ذلك غتقتلني من دابا شويه. فهنا كخيا غيهضر لها على ايمون، اخر حاجه غيهضر لها على ايمون. يقول لها ايمون ولي كيبغيك وهادي سيري تزوجي، سيري عيشي انت وياه حياه سعيده، وهذا غترفض ليتا هذا الارغيومون هذا. فغيقول لها اخر حاجه المهم انت باغا تموتي اجي نقول لك بعدا باش تعرفي هاد القصه هذه اللي باغا تموتي من وراها، باغا تموتي عليها وباش تعرفي شنو هي الحيتيات اللي كاينه من وراء هاد القصه هذه. وهناك خيا غيقول الانتيغون لا فيريتي ولا رياليتي ديال لي دو فرير ديال ايتيوك الاوبولينيس وديال داكشي اللي دار ليها، اللي دار هو وراء الستار. غيقول لي ان الوقيته اللي وقعت الحرب ما بين ايتيوك الاوبولينيس، ايتيوك الاوبولينيس كانوا هما الاولين في الحرب، هما الاولين اللي تقاتلوا، هما اللي كانوا على رؤوس الجيوش، هما الاولين اللي تقاتلوا، هما الاولين ماتوا. الجيوش ديالهم طايحه في الارض، داز عليهم الجيش كامل، لا الجيش ديال ايتيوك ولا الجيش ديال بولينيس. قال لي فاش صارت الحرب طلبت من لي غارد يقلبوا على الجيوش ديالهم، لقيتهم ميكونيسابل، غير معروفين، الجيوش ديالهم مهشمه. فقال لي شنو هي الحيله اللي استعملت؟ وهذه هي لا كويزين اللي استعمل هو، علاه بقيت كتعيط لي كويزينيه. لا كويزين اللي استعمل هو هذه، ان خذا الجثه الاقل تضررا على انها ايتيوكل، على انه هو الملك الصالح، هو الاخ المزيان وهذه، و دار ليه جنازه عظيمه. وبولينيس على انه هو الاخ اللي ما مزيانش، على انه هو التوري، على ان هذه، وخلى الجثه ديالو بدون دفن عبره. قال لي ولكن بيني وبينك اللي خاصك تعرفي ان لا ايتيوك لا بولينيس بجوج كانوا ما مزيانينش، بجوج كانوا خوانه، بجوج كانوا كيحاولوا يقتلوا كاع باهم ايدي باش ياخذوا الحكم. ولكن انا هذه لا كويزين اللي درت باش نوقف هذاك لو ديزوردر وداك لو كاو، داك الفساد اللي كانت عايشاه في هذيك اللحظه. قال لي ولكن بيني وبينك في هذه اللحظه كاع اللي كنهضر معاك انا فيها دابا مازال ما عرفتش انا كاع شكون اللي مدفون تمايا، واش ايتيوكل ولا بولينيس. هنا اونتيغون غتقتنع. قال لها صافي غتمشي تنعسي؟ قالت لي وي غنمشي نعاس. قال لها صافي انا عارف كنتي فلاش ديال 20 عام، الانسان كيدير اخطاء ماشي مشكل، وهذه. ولكن هناك خيا il va prononcer le mot bonheur. يقول لها صافي سيري انت فهمتي ماشي مشكل، سيري قدامك تو لو بونور، انت راه قدامك السعاده كامله. لو بونور اجي لهنا، وغتشدو اونتيغون من هاد كلمه لو بونور. انا ما بغيتش هاد السعاده ديالكم، انا ما بغيتش هاد السعاده اللي خصني نقول فيها شي حوايج ما تنبغيهمش وشي حوايج كنبغيهم لا. انا ما بغيتش واحد النهار نولي خايبه بحالكم اللي قلنا هي شخصيه مثاليه. انا بغيت واحد السعاده مطلقه، انا بغيت كل شيء ودابا
ولا ما غنتسوقش ليك وغنمشي ندفن وغندير وغنفعل. تيقول لها سكتي ما تغوتيش، راه الا سمعوك الناس على برا راه غنكون مضطر ان نقتلك. وهذه حتى غتدخل عندنا اسمان، غتدخل اسمان. وللاسف اسمان لو انها دخلات بحال السنه الاخرين تقنع اونتيغون وهذه كنت حماو عليها، لربما هي وكخيون كانوا يقدروا يقنعوها. هنا اسمان لسوء الحظ جات مغيره النظر ديالها. اونتيغون ما سور انا صافي جي بري دو كوراج، انا تحليت بالشجاعه غنمشي انا وياك ندفنوا بولينيس وهذه. هنا اونتيغون غتستغل الفرصه هذه وغتبقى تهدد في كخيون، غتبقى تستفزو، غتقول لي فوالا كخيون كنتي واحد غير معايا، ها هي جات اسمان علم الله غدا عاوتاني شكون اللي يهضر. يلاه كخيون واش كتسنى باش تعدمني؟ يلاه عيط على لي كارد ديالك. وكخيون غيعيط على لي كارد باش يديو اونتيغون يعدموها. نلقى لكم لا سين 12 ولا سين 13. Crayon s'étant assuré qu'Antigone n'a été vu par personne، تأكد أن أنتيغون ما شافت شي واحد. veut étouffer l'affaire، بغى يطمس القضية. كيفاش غيطمس القضية؟ أنتيغون لي تخوا كارد، يقتل لي كارد. علاش بغى يقتل لي كارد؟ لأنه هما الشهود الوحيدين بلا أنتيغون هي اللي دفنات بولينيس. à condition qu'elle se taise، بشرط أنها تسكتش. mais il s'aperçoit لاحظ qu'elle n'a pas l'intention de renoncer à son projet، انها ما مستعداش، ما عندهاش النيه باش تخلى رونونسي، هي تخلى على المشروع ديالها، اي مشروع ديال الدفن ديال بولينيس. il décide alors de la convaincre، بغى يقنعها de se marier، انها تتزوج وتعيش سعيده mais sans résultat، بدون جدوى. devant son obstination، امام العناد ديالها، devant son entêtement، il lui lance à la figure la réalité horrible de son père et de ses frères، ضربها في وجهها بالحقيقه، هذا غير تعبير مجازي، بالحقيقه ديال الاب ديالها مع الاخوه ديالهم، ان الاخوه ديالهم خائنين، انهم حاولوا يقتلوا باهم، انهم بجوجهم خونه، انهم espérant ainsi lui montrer que son geste est inutile باش يبين لنا لو جيست ديالها راه بدون فائده، et que son frère ne mérite pas ce sacrifice، وبلا الاخ ديال بوليس راه ما كيستاهلش التضحيه هذه. profondément touché par ces déclarations، Antigone فريمون قاسوها هذيك الحقيقه ديال الكريون ديال اللي قال لها كريون بخصوص الاخوه ديالها. Antigone abandonna sa décision، تخلات على القرار ديالها، et s'apprête à se retirer، وصافي كانت مستعده انها تمشي في حالها. Mais quand Crayon prononça le mot bonheur، هذه كلمة مهمة خصكم تعقلوا لها في لاسين 12. إلا سولناك واش كريون قد يقنع أونتيغون؟ وي كريون قنع أونتيغون. إلا سولناك كيفاش كريون قنع أونتيغون؟ Crayon a pu convaincre Antigone lorsqu'il lui a parlé de la réalité concernant ses deux frères. Crayon قد يقنع أونتيغون ملي هضر لها على الحقيقة ديال الإخوة ديالها. وإلا قلنا لكم qu'est-ce qui a alors changé la situation، qu'est-ce qui a basculé la situation، غتقول لنا quand Crayon prononça le mot bonheur. ملي نطق Crayon le mot bonheur تما تقلبت الوضعيه وأنتيغون لقات كيفاش تسيف عليه. quand Crayon prononça le mot bonheur، Antigone trouva un autre prétexte، لقات حجه اخرى وذريعه اخرى وسبه اخرى pour se révolter باش تثور عاوتاني en critiquant la vie et le bonheur médiocre، بانتقادها للحياه وديك السعاده الحقيره الوضيعه اللي كيوعدها بها الخال ديالها، qui tente vainement de la raisonner et la réduire en silence، اللي كيحاول في الاخر غير انه يسكتها وتيقول لها ما تغوتيش راه سمعوك غنضطر اني نعدمك. اسمان دخلات، اسمان اريف اون شونجون دوبينيون، جات مغيره الراي ديالها في لي سين الاولانيين، الجوج الاولانيين اللي كانت ظهرات كانت ضد اونتيغون، هنا جات معاها. elle se montre décidée، عازمه، بانت عازمه et prête مستعده à aller enterrer son frère، انها تمشي تدفن خوها، et à partager le fardeau de sa sœur، تشارك العبء، لو فاردو هو العبء مع الاخت ديالها، اي عبء؟ العبء ديال الدفن ديال الاخ ديالهم. Crayon remarquant que les choses vont échapper au contrôle، ملي لاحظ الامور قربت تهرب على السيطره، il appela les gardes pour emmener Antigone، عيط على les gardes باش يديو Antigone. la scène هنا ما بين Crayon و le cœur. alors je vous pose une question، شنو كيمثل لو كور هنا بالنسبه لكريون؟ كريون لو كور كيمثل هنا الضمير ديال كريون. اللحظه اللي كريون عيط على لي كارد باش يديو اونتيغون يعدموها، شنو هو الحوار اللي كيدور ليه في راسو؟ ديال ناري ياك ما خصني نعشق اونتيغون، ياك ما خصني ندير، ياك ما خصني نفعل، ياك ما هادي. فداك الحوار الباطني في الدماغ ديال اونتيغون في الضمير ديالو باش نقيسوه غيعطيوه ديك الشخصيه ديال لو كور اللي غيبقى يتحاور مع كريون. لا كونسيونس دو كريون، عقل عليها كيفاش كتكتب هذه باش تحط لك في الريجيونال. لا كونسيونس الضمير، لا كونسيونس دو كريون matérialisé جسدت en la personne du cœur، في الشخصيه ديال لو كور، lui reproche son acte، كيلومو على لاكت ديالو، زعما ان عيط على لي كارد ديال اونتيغون يعدموها، et lui demande de sauver Antigone. لا كريون خاصها تخ اونتيغون، قول راها حمقى، هربها، دير هادي بيان. mais le roi garde sa position، بقى محافظ على القرار ديالو. il a compris qu'Antigone tient absolument à mourir، فهم بلا اونتيغون باغا صحه تموت. هنا غيدخل ايمون علاش غيدخل؟ باش يطلب من باه انه يعتق اونتيغون. بير عتق اونتيغون، لا شتهم دينها، ما تخليها ماشي يعدموها، ما تخليها، ما نقدرش نعيش بلا اونتيغون. بير انت توي لو روا، تو بو تو فير، انت هو الملك تقدر دير كلشي. يقول له نو مون فيس، جو سوي لو روا افون لا لوا مي با ابري، انا ملك قبل القانون ماشي بعد. يعني اون فوا عرفوا الناس بلا اونتيغون هي اللي دفنات بولينيس، ما نقدش نرجع على القرار ديالي. بيان هنا ايمون غيخرج مصدوم. هنا كاين ديال شويه ديال لي ديتاي.
بلا ما ندخل فيهم باش ما نطولش عليكم، راه ديجا راني طولت. لا سين 15 كرايون لو كور او ايمون. ايمون امبلور ديزيسبيرامون، امبلور يتوسل ديزيسبيرامون يائسا سون بير. علاش كيتوسل الاب ديالو؟ كيتوسل الاب ديالو باش يعتق اونتيغون دو سوفي اونتيغون اون فان. الا لاحظتوا هاد لي ريزومي اللي حطيت لكم هنايا، الا قريتوهم وتخشعتوا فيهم، حتى الجمل اللي فيهم غيعاونوكم انهم لا تحتاج اونتيغون تجاوبوا بجمل نقيه. تستعمل هاد الكلمه ديال سوفي اونتيغون، امبلور، دوموند، ديزيسبيرامون، شي حوايج بحال هكا. بيان اون فان ولكن بدون جدوى. لو كور تونت دو سون كوتي داتوندغيغ لو روا. هنا لو كور تا هو تيقول لك كرايون وراه ايمون ولدك راه تيبغيها، راه غادي يدير شي حاجه في راسو، خصها اونتيغون. شنو كيمثل هنا لو كور؟ مازال كيمثل الضمير ديال كرايون. مي كرايون لوي مونتر كو ديزورمي، بين انه الايمون قال لي ديزورمي هي من الان فصاعدا il ne peut plus rien pour elle. قال لي ما نقدر ندير حتى شي حاجه ليها. وهذه اللي قلت لكم ان قال لي حق انا مالك قبل القانون ماشي بعد القانون. طونك دابا الناس عرفوا اونتيغون هي اللي دفنات، ما بقى عندي ما نديرها. ايمون خرج مصدوم، غيبقى كرايون او لو كور عاوتاني. شكون كيمثل لو كور؟ الضمير ديال كرايون. ناري كرايون واش درتي؟ ها هو ايمون خرج هو مصدوم، لا خص ترجع للقرار ديالك، خص تلقى شي حيله، خص هذه. Le cœur a pitié d'Aimon, أشفق على Aimon, et demande à Crayon, طلب من Crayon de faire quelque chose. Mais ce dernier, ولكن هذا الأخير اللي هو Crayon, avoue اعترف qu'il ne peut plus rien faire pour son fils, rien faire ما ملاصقاش pour son fils، ما بقى عنده ما يدير الولد ديالو. هنا غيدخلوا لي غارد معاهم اونتيغون. لي غارد غيقولوا لكرايون بلي الناس ديال تيب راهم هجموا على اونتيغون، تيغوتوا تيطلبوا بالاعدام ديال اونتيغون. هنا اونتيغون غتقول لكرايون انا غنموت بغيت نطلب منك اخر طلب، عافاك تجري عليهم من القصر، ما بغيتش نسمع الاصوات ديالهم، ما بغيتش نسمع الهتافات ديالهم. فغيخرج كرايون او لو كور او لي غارد باش يجريو على الناس ديال تيب. وشكون اللي غيبقى عندنا في لاسين؟ اونتيغون مع داك لو غارد جوناس. هاد لاسين 17 ماشي مهمه بزاف، ولكن بيان سور تعرف شنو فيها. Le garde informe Crayon que les gens sont en train d'envahir le palais. أنهم راه هجموا اجتاحوا، le verbe envahir يجتاحوا le palais القصر. Il réclame la tête de la condamnée كيطالبوا بالرأس يعني بالإعدام ديال أونتيغون. Crayon ordonne alors qu'on vide le palais. طلب منهم يدخلوا القصر. Crayon, le cœur et deux gardes sortent au palais. شكون اللي بقى؟ بقات عندنا أونتيغون مع لو غارد. هاد لاسين هادي مهمة بزاف ديال أونتيغون مع لو غارد، غتبان فيها الحقيقة ديال أونتيغون، غيبان فيها الوجه الخفي ديال أونتيغون اللي هو الضعف والخوف. هنا اونتيغون غتبان ضعيفه، غتبان خايفه، مشات ديك اونتيغون اللي قدامك كرايون كتغوت لا انا غندير غنفعل كذا. هنا غتبان فريمون اونتيغون ضعيفه كتبكي على المصير ديالها، ان كيفاش غتموت، ان غيعدموها حيه، غيلوحوها في حفره. فهنا فريمون بور لا بروميير فوا كنحسوا دو لا بيتي، كنحسوا بشويه الشفقه على اونتيغون. هنا هاد لاسين فيها جوج ديال لي طوناليتي، جوج ديال لو ريجستر. فيها لو ريجستر تراجيك ان اونتيغون غتموت ما غتهربش من الموت ديالها، وفيها لو ريجستر كوميك عن طريق دوك الهضره ودوك التصرفات ديال لو غارد. وهنا جوست ان بوتي كونساي، انه فين ما كيكون عندنا لو غارد في شي سين، هذاك لو غارد جوناس كيكون عندنا لا طوناليتي كوميك. عقلوا عليها، هذه ريفلكس يولي عندك فين ما يكون عندك لو غارد جوناس تيكون عندك لو كوميك. هنا عندك جوج ديال لي طوناليتي في دقه واحده، لو تراجيك اي لو كوميك. فاش يكون عندك تراجيك والكوميك في دقه واحده، هاد لا طوناليتي كتسمى تراجي كوميك. بيان. Antigone seul avec le garde veut savoir comment on meurt. قالت لي كيفاش غيقتلوني؟ قال لي راه غيدفنوك حيه. Le garde l'informe qu'elle sera enterrée, انهم غيدفنوها jetée dans un trou، غيلوحوها في حفره vivante حيه. Il reste indifférent. indifférent هاد الكلمه شفناها بزاف لو ديرني جور دان كونداني. شنو هي indifférent؟ هي لا مبالي. بيان. بقى لا مبالي لديك المعاناه اللي كتعيشها اونتيغون في هذيك اللحظه. évite de répondre préférant de parler de sa condition de garde et de ses soucis. هنا غيبقى يهضر على الفرق ما بين لو غارد وما بين لو سيرجون، شنو هو الخلاص ديالو، الحياه ديالو، شي حوايج بحال هكا. هادشي ماشي مهم بيان سور. تنقولوا تنعاود ان التلاميذ الاذكياء هم التلاميذ الذين لا يتيهون في التفاصيل. Les élèves brillants ce sont les élèves qui ne se perdent pas dans les détails. ما تيهوش في التفاصيل. الانسان تبقى عنده رؤيه شامله على القصه، كوم سا ما غيدهشركش الريجونال فاش غيتشوف داك الباساج قدامك. كل سين تكون عارف شنو هما المسائل اللي فيها عامه. وبيان سور الديتاي تا هو تكون فاهمو، ولكن تكون فاهمو بطريقه عاميه، بطريقه زوينه، ماشي الا حكا كيهضر على الفرق ما بين الكار والسيرجون. شحال كيتخلص الكار، شحال كيتخلص السيرجون؟ نو، هادشي ما تينفعش بيان سور. هنا اونتيغون غتطلب من داك لو كار، تقول له عافاك باش تكتب لي واحد الرساله. غيرفض في الاول، من بعد غتجبد واحد لانو، واحد الخاتم ديال حلقه ديال الذهب، وغتعطيها ليه. غيقبل وغيكتب رساله، غيقول لها نكتبها بالخط ديالي. وديك الرساله شنو هو مفادها؟ اونتيغون كتعتذر لايمون وكتبين لي انها كانت على غلط وانها ندمت على هادشي كامل اللي دارت. Antigone arrive à convaincre son garde moyennant une bague en or، واحد الخاتم ديال الذهب. Elle lui demande d'écrire une lettre pour elle، قالت لي اكتب لي واحد الرساله dans laquelle elle montre qu'elle est consciente، اللي بينات فيها انها على وعي وعلى درايه que son acte، ان الجست ديالها، التصرفات اللي كانت دارت et sa mort، الموت ديالها sont absurdes، انهم عبثيين، انهم inutiles، لا فائده منهم، غير ضيعت حياتها على والو. et qu'elle regrette de les avoir tous fait souffrir،
وانا متاسفه انها خلاتهم كاملين يعانيوا بسببها. غتخرج اونتيغون غيخرج لو غارد غيدخل عندنا لو كور مع الميساجي. لو كور غيعطينا ان بيتي كومونتير هنا بالزر باغي يقولك فوالا سي فيني بور اونتيغون. غيدخل لو ميساجي. لو ميساجي عنده دور وحيد في القصه انه غيقول لنا فوالا اونتيغون كيفاش مات، فوالا ايمون كيفاش مات. كيفاش ماتوا اونتيغون ملي دفنوها لاحوها في ديك الحفره وبداو كيحطوا الحجر غيبداو يسمعوا الغوات. اول واحد عرف داك الغوات ديال من هو كخيون، عرف ان داك الغوات ديال ولدو ايمون. كيفاش دخل ديك الحفره منين داز هادي ما قالوش لنا في القصه. كخيون غيمشي كيتلاح حتى هو على الحجر غيبقى يحيد الحجر مع العبيد وغيقول لهم حيدوا. غينزل كخيون في هذيك الحفره غيلقى ايمون معنق اونتيغون واونتيغون شنقات راسها بيان. ايمون غيدور غيوقف غيشوف با واحد الشوفه ديال الاحتقار غياخذ السيف ديالو وغي ديال باه وغيخشيه في البطن ديالو وغينتحر قدامه. علاش خدا السيف ديال باه وقتل به راسو؟ باش يلوح اللوم مع الاب ديالو ويقول ليه فوالا راه بسببك نتايا باش مات اونتيغون وباش مت انايا. بيان. Le cœur entre en scène, il est immédiatement في الحال suivi du messager qui fait le récit des événements qui se sont déroulés dans les coulisses. علاش ما عندناش الموت ديال اونتيغون ما بانش في المسرحيه هي ديال ايمون هذه؟ لان كاين في التياتر كلاسيك واحد لا ريغل كتسمى لا ريغل دو لا بيان سيونس. هي لا ريغل دو لا بيان سيونس انه ما خصش يكونوا مظاهر دمويه او لا مظاهر مخله بالحياء في لاسين. عليه هذا الشيء هذا وقع في لي كوليس وغير جاو كيعاودوه لينا. اونتيغون سي بوندو افيك لي فيل دو سا سانتور. الخيوطه ديال السمطه ديالها شنقات بهم راسها بوندو هي تشنق راسك دون لو طومبو في القبر. او سو تروفي ايغالمون ايمون. هذيك الحفره كيسميوها بحال القبر لان تما كانوا كيعدموا فيها عباد الله اللي كان كيتواجد فيها حتى ايمون. كيفاش دخل ايمون ما عرفناش قلنا. سو ديرني ديزيسبير هذا الاخير يائس بخونا لي بي دو كريون خدا السيف ديال باه لوي كراشا او فيزاج دفل على باه في وجهو نسال الله السلامه والعافيه عقوق الوالدين. اي سو دون لا مور ا سون تور وقتل راسو حتى هو كيفاش اون بلونطون لي بي دون سون فونتر خشى لي بي في البطن ديالو. لو كور كريون اي لو باج صافي هنا غيدخل كريون غيقولك صافي حنا دفناهم صافي راهم معانقين بحال الليله ديال الزواج ديالهم النيت راهم ناعسين دابا. هنا كاين بزاف ديال لي فيغور ستيل بزاف ديال لي ديتاي نوقف عليهم ولكن المهم باش ما نطولش عليكم. لو كور غيقول لك كريون انه انت مازال ما سالاتش المعاناه ديالك. هنا لو كور ما كيلعبش بيان سور الدور ديال المصير وانما يل جو ان بورت بارول ديال جون انوي. هذه ما تدخلش فيها بالديتاي بزاف باش ما تدوخكمش. مي المهم لو كور هو اللي غيجيب لنا المعلومه ديال ان المراش ديال كريون حتى هي مات. لو كور غيقول لك كريون في خبارك انت راه ما سالتش المعاناه ديالك. مراتك اوريديس ملي سمعت بالموت ديال اونتيغون وايمون شدات البرا اللي كانت كتخيط بها الحوايج وذبحات بها راسها. فكريون صافي تدمر دمار شامل. ولكن باش يبينوا ان كريون هذاك لو دوفوار عنده ديال الخدمه وديال لو ميتي ديال غوا كيجي عنده قبل اي حاجه انك يعظم المهنه ديال الملك والمهنه ديال العمل اكثر من اي حاجه. غي اتسوني الخمسه يقول هذاك لو باج داك الدري اللي مع الصغير شنو عندنا مع الخمسه يقول لي انا الجماعه يقول لي وا لا جورني ايتي دور وا النهار هذا كان قاصح كان صعب كان طويل. يعني غيقولوا بواحد الجمله عاديه وكانها يوم بحال جميع الايام اللي دازوا فيه احداث صعيبه بالنسبه ليه وصافي. مع ان راه مات ليه ولده ومات ليه بنت اختو ومات ليه مراته. وغيقول لي بما ان عندنا اجتماع نمشيو نحضروا هذا الاجتماع. لو رoi rentre au palais complètement effondré محطم. Le cœur lui annonce que sa femme Eurydice s'est donné la mort aussi. حتى هي ماتت. كيفاش؟ elle s'est coupé la gorge. عقل هذه الجمله هذه اللي سولوك عليها في الريجيونال. كيفاش ماتت مرات كريون اوريديس؟ elle s'est coupé la gorge. ذبحات راسها. كريون est anéanti صافي تدمر mais il est roi et il doit continuer à faire son travail خصو يكمل الخدمه ديالو. Son rôle de roi passe avant toute autre considération وهذا هو لو دوفوار هذا هو الواجب بالنسبه لكريون. كريون عنده الواجب هو واجب المهنه كيعظموا بزاف كيجي عنده قبل من الواجب العائلي ولا الواجب الشخصي ولا الواجب اي نوع من انواع الواجب. بالنسبه ليه هو الواجب المهني هو الواجب المعظم. لا سين 21 صافي هي لا سين باش غتسير القصه. لو كور غيعطينا ان كومونتير غيقولنا فريمون القصه كما توقعناها في الاول. داكشي هو اللي كان. اونتيغون ماتت ايمون مات اوريديس مات كريون راه مازال عايش في الوحده. اقولك الناس الوحيدين اللي ما قاصتهمش لا تراجيدي ما قاصتهمش المأساة في هذه القصه هذه هما لي غارد. علاش هما لان لي غارد واحد الناس تافهين واحد الناس بسطاء كيعيشوا حياه بسيطه. وهنا كاينه واحد لا تيوري كتسمى لا تيوري ديال لامبيسيلوغ اللي من خلال هذيك لا تيوري النظريه شنو تقول. كاينه واحد النظريه في الفلسفه انك كتقول كل ما كان الانسان بسيط في عقله كل ما كان جاهل ما قاريش بزاف كل ما كتلقى عايش حياه سعيده. وكل ما كان الانسان كيقرا بزاف وعالم وكيطرح الاسئله الا وكتلقاه فريمون كيعيش واحد النوع من الشقاء. وتيقولها في واحد البيت الشعري وذو النعيم يشقى في العلم بنعيمه وذو العلم يشقى في النعيم بعلمه. باردون دونك هادشي اللي كاين. هذه القصه ديال اونتيغون جو بونس انها سهله بزاف ما كاينش شي حاجه فريمون اللي صعيبه. سي فوز افي دي كاستيون ما تنساوش تحطهم لي في لي كومونتير. ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع الناس مساكن اللي ما تيديروش مراجعه او ما عندهمش القدره باش يديروا مراجعه او لا
بارطاجيو لا فيديو على اكثر صعيد ممكن، والله يسر لكم الامور في الامتحان. انا ان شاء الله بحول الله سوا اليوم سوا غدا نحط لكم لا فيديو اللي غنشرح فيها لا باطا ميرفي كامله. سور سو جو فو ليس في امان الله، تهلاو في راسكم والله يسر الامور. السلام عليكم.